المهم قبل ما نبدا الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تدخلوا الانستغرام ديالي، هو ديروا لي فولو، ديما فيه ستوريات وكل شيء. يلا دخلوا الانستغرام ديروا لي فولو. يلا زيد كمل معنا الفيديو. واش الدراري معكم ستين اس، رجع لكم واحد الفيديو جديد. المهم الدراري قبل الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تخليو لايك وتابوناو وفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم جديد. المهم انا رجعت الفيديوهات دابا، هادشي تعطلت شويه ولكن دابا رجعت. رجعت. المهم اليوم غندير واحد الفيديو، ما هو فلوق ما عرفتش، المهم على فيديو فلوق صافي نحسبوه فلوق. المهم اليوم غنمشي للبحر دابا 6 الصباح. دابا 6 الصباح غنمشي للبحر دابا شويه. انا دابا لابس حوايج البحر فهمتي، لابسهم. غنمشي للبحر غنعوم مو صافي، وعوم زوينه وغتشوفوا معايا داكشي صافي. نيت تشوفوا كيفاش انا كنعوم، ياك انا واعر، انا هو كنعرف نعوم الدراري والله. المهم يا انت الشارع غنمشي للبحر دابا، غنمشي نعوم. بغيتي تعوم في البحر خاصك تمشي الصباح بكري. الصباح بكري كيكون البحر واعر، البحر ناضي واعر ديال بصح. يلا المهم الدراري يلا تلاقاو في البحر، يلا خليكم معنا. Vamos. المهم الدراري هنا الخاتمه ديال الفيديو، ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو وفعلوا الجرس، وزي الدراري كالعاده ان شاء الله.